Voilà. Très bien. قل اسمك هشام. حميدي هشام. Universitaire. Universitaire بن ابراهيم، la licence، master. Très bien. Master comptabilité. وين جات الخدمه تخدموا niveau national، toutes les ولايات؟ في اي ولايه نخدم، l'essentiel نخدم، ماذا بيا نخدم، حق التعب اللي قريته وحق اللي Très bien. درت dossier l'ANEM؟ اه، عندي dossier. ما عيطولكش. راني à chaque 6 mois renouveler. وين درت dossier l'ANEM؟ في طابلة. طابلات، voilà. وهنايا واش الرساله ولا l'appel تاعك للمدير العام l'ANEM en direct، واش تقول له؟ قول له شوف لي خدمه ان شاء الله، انا ماذا بيا نخدم، ماشي هكذا حالة. خاطش قريت، عندي niveau جامعي، شي نشوفوا فينا شويه. وتكتب normal؟ Micro، stylo، كلش. Très bien. تليفون نخدم به عادي. Très bien.